نعم. فصل: ومن عقوباتها ما يلقيه الله سبحانه من الرعب والخوف في قلب العاصي، فلا تراه إلا خائفا مرعوبا. نعم، هذه من عقوبات المعاصي أن صاحبها يكون ذليلا خائفا منكسا، تجده يخاف من كل شيء، يخاف من الناس، يخاف من الآفات، يخاف من الأمراض، يخاف من العدو، خلاف صاحب الطاعة فإنه يكون قويا ويكون جريئا ويكون مرتفع النفس ومرتفع الرأس، لأن الله أعزه بطاعته. وأما الأول فإن الله أذله بمعصيته، المعصية ذل والطاعة عز، وهذا فرق واضح بين أهل الطاعة وأهل المعصية. نعم. فإن الطاعة حصن الله الأعظم الذي من دخله كان من الآمنين من عقوبة الدنيا والآخرة، ومن خرج عنه أحاطت به المخاوف من كل جانب، فمن أطاع الله انقلبت المخاوف في حقه أمانا، ومن عصاه انقلبت مآمنه منه مخاوف. فلا تجد العاصي إلا وقلبه كأنه بين جناحي طائر، إن حركت ريح الباب قال جاء الطلب، وإن سمع وقع قدم خاف أن يكون نذيرا بالعطب. كما قال تعالى في المنافقين: يحسبون كل صيحة عليهم، دائما عندهم خوف، كل ما تحرك شيء فإنهم يخافون أن يصيبهم. نعم. يحسب أن كل صيحة عليه. نعم. وكل مكروه قاصدا إليه، فمن خاف الله آمنه من كل شيء، ومن لم يخف الله أخافه من كل شيء، بذا قضى الله بين الناس. لهذا يقولون: من خاف الله خاف منه كل شيء، ومن عصى الله خاف من كل شيء. نعم. بذا قضى الله بين الناس مذ خلقوا أن المخاوف والإجرام في قرن. نعم.